أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملاذ العنام غدا، ومن صلى عليه يشر مع الصهداء. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملاذ العنام غدا، ومن صلى عليه يشر مع الصهداء. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملاذ العنام غدا، ومن صلى عليه يشر مع الصهداء. اللهم بحق نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم فرج همومنا واكشف غمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا